يشهد الله لو بس ما في قانون دولي، ورب الكعبة الا نفوت العراق من ثاني يوم التحرير، بس قوانين دولية. اذا افزع جهال المنطقة بس يحتلونكم خلال ساعتين ويتلون للشرع من شواربه تل ويجيبونه للعراق. انتم يمتى صرتوا زلم؟ يمتى صرتوا سباع؟ لك حتى دولتكم حررها لكم الشيشاني والافغاني والاوزبكستاني. انا من عندكم اليوم اسوي تمثال مثل تمثال الحرية لابو ديجانا الشيشاني. لا تبيعون براسنا بطولات وانتم سباع ونحن نحرر ونروح على العراق. لك بابا العراق انتم مو قده، انتم الشيشاني والافغاني حرركم وباتفاق دولي. عرفوا حجمكم يا حبيبي ولا تبيعون كلاوات على العالم، ترى ملينا من هالخرط هذا يوميا على مود واحد يرفع ال live جاي يبيع كلاوات على العالم ونحرر العراق والعراق الشيعي والعراق الايراني والحكومة الايرانية. اكلوا تبن لا نوكلكم بيديا. نحترم نفسك بابا شوية وبالسلامه اغاتي.